الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 10 من أغسطس لا تتركز أهم التطورات الميدانية في نقطة واحدة، بل تمتد على قوس واسع يبدأ من أوريخيف في زابوروجي ويصل إلى درشكيفكا ومحيط كوستانتينيفكا وباتجاهات كراماتورسكا، ثم ينتهي جنوبا عند جبهة دانيبرو. لكن التطور الأبرز ما زال داخل أوريخيف، فالقوات الروسية لم تكتفي بدخول المدينة، بل واصلت التقدم كما لاحظتم داخل أحيائها، وتواصل توسيع مساحة السيطرة الخاصة بها. وطبعا ستعلمون في هذا الفيديو حول كم تسيطر القوات الروسية. والسؤال الآن كما قلنا في وقت سابق، لم يعد هل بدأت معركة أوريخيف، بل هل تستطيع القوات الروسية تثبيت هذا التقدم وتوسيعه بشكل مستمر، أم أن القتال داخل المدينة سيدخل مرحلة استنزاف طويلة؟ حين تعلمون النسب التي سأتحدث عنها ستلاحظون النمط، وأتمنى حينها أن تكتبوا لي إجاباتكم. فأيضا على جبهة دوشكيفكا سجلت القوات الروسية تطورا قد يكون أيضا ذات أهمية بالغة، حيث كان قد تمكن الجيش الروسي من السيطرة على إحدى البلدات ليصبح على مسافة 3 كيلومترات من مدينة درشكيفكا. وفي الوقت نفسه تتقدم القوات الروسية من اتجاه آخر على الجبهة نفسها نحو مدينة درشكيفكا. وجود تقدمين متزامنين قرب درشكيفكا يفرض سؤالا مهما: هل الهدف هو الاقتراب المباشر من المدينة، أم توسيع الضغط حولها وإجبار القوات الأوكرانية على توزيع احتياطاتها بين عدة نقاط؟ وإلى الجنوب يظهر تحرك روسي في اتجاهات محيط كوستانتينيفكا بالتزامن مع عمليات مستمرة على جبهة كراماتورسك وتقدمات روسية أخرى في جبهة دانيبرو. أحبائي، دعوني أقول لكم سنتحدث أيضا حول كم تبعد القوات الروسية عن مدينة كراماتورسك. فنحن أمام تطورات منفصلة ومحدودة على عدة جبهات، أمام الضغط داخل أوريخيف وعلى مشارف درشكيفكا وفي اتجاهات كراماتورسك، وأيضا لا تنسوا العمليات باتجاه دوبروبيليا بدأ يرسم مرحلة ميدانية أوسع. سنتحدث في هذا التقرير، سنبدأ بجبهة أوريخيف وننتقل بعدها إلى باقي الجبهات. تأكدوا من مشاركة الفيديو، الانضمام إلى القناة لمن يرغب بدعم القناة ماديا. يوجد زر أسفل الفيديو تنضمون إلى مجموعة القناة على اليوتيوب تدعمون ماديا، أو زر شكرا يمكنكم الضغط عليه ودعم القناة ماديا، فكل فيديو دعمكم يساهم في صناعته. نبدأ من جبهة أوريخيف. تمكن الجيش الروسي من السيطرة على هذه المساحة الموجودة أمامكم باللون الزهري. كما تلاحظون رقعة السيطرة الروسية تتسع أكثر فأكثر. طبعا هذه العمليات كانت قد أدت إلى التقدم بعمق 700 متر في هذا الاتجاه بامتداد أكثر من كيلومترين. الوحدات الروسية في هذه المنطقة كما تلاحظون يعني دوما هناك سيطرة على مناطق، ثم لاحقا تتحول مساحة أوسع إلى مناطق رمادية. الضغط الروسي المتواصل أدى إلى السيطرة على جزء يعني يعتبر هاما داخل مدينة أوريخيف، بالتزامن مع عمليات في محيطها وما تحدثنا عنه صباحا. لذلك أتمنى من حضراتكم دوما متابعة جميع الفيديوهات كي لا تفوتوا أي حدث. نسبة السيطرة الروسية على أوريخيف كانت قد بلغت مع ساعات المساء 18.32%، وبالصباح كانت 12.5%، وبالأمس كانت 9.5%. أي نحن أمام زيادة قدرها نحو 6% من الصباح حتى ساعات المساء، وطبعا نحو يكون قول 9% منذ مساء أمس حتى مساء اليوم. إذا تلاحظون هذا النمط في العمليات الروسية داخل مدينة أوريخيف، وما تحدثت عنه في بداية كلامي. مع هذا النمط هل تلاحظون أن الجيش الروسي يحاول وتيرة سريعة السيطرة على هذه المدينة؟ هل سيتمكن من ذلك بسرعة، أم سيكون هناك استنزاف داخل أوريخيف لفترة معينة؟ ما رأيكم؟ أتمنى أن تكتبوا آراءكم في التعليقات. في محيطها العمليات لا تزال مستمرة، ولكن وضع القوات الأوكرانية في البلدة المجاورة لأوريخيف في هذه المنطقة
أفضل نوعا ما كان بسبب وجود نهر، وطبعا بسبب وجود أوريخيف في المقدمة. ولكن حين اخترقتها القوات الروسية صباح اليوم لا تزال الاشتباكات قائمة في محاولة للسيطرة على نهاية أطرافها الشرقية. هذه تخدم العمليات الروسية في جبهة مالوتوكماشكا، وفي نفس الوقت هناك محاولات لاستكمال السيطرة على كامل هذه المنطقة للتقدم أكثر نحو القسم الغربي. لذلك لننتظر إلى أين ستؤول الأمور. أما فيما يتعلق بجبهة درشكيفكا، سأعود لاحقا إلى دنيبرو. التقدم في درشكيفكا: بداية الجيش الروسي سيطر على بتريفكا. الوحدات الروسية ضغطت بشكل كبير حتى وصلت إلى هذه القرية الموجودة هنا وسيطرت عليها وعلى كامل المساحة المحيطة باللون الزهري. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ نحو كيلومترين ونصف تقريبا بامتداد 1.72 كيلومتر. الضغط الروسي في هذه المنطقة متواصل، ولكن ما أهميته؟ أولا، القوات الروسية باتت تبعد 3 كيلومترات عن درشكيفكا كما تلاحظون، نحو 3 كيلومترات، طبعا مسافة مباشرة. هناك طريق على القوات الروسية التقدم باتجاهه للوصول إلى المدينة، وأيضا هناك بلدة رايسكي في هذا الاتجاه، إضافة إلى بلدات أخرى منتشرة هنا على الطرف الشمالي للنهر. هناك نهر يمر في المنطقة، هنا سأرسمه باللون الأزرق، يعني على طول المنطقة هنا هناك نهر، وبالتالي الوحدات الروسية يعني في حال أرادت التقدم على طول الطريق قد تتعرض للنيران من هذه الجهة الموجودة في شمال النهر، وبالتالي يجب عليها التعامل معها أيضا، إلا في حال تمكن الجيش الروسي من إيجاد طريقة. ولكن اللافت أن الوحدات الأوكرانية تضغط في الوسط، يعني الأوكران لا يزالون يواصلون شن هجمات في محيط قسطنطينيفكا في المنطقة هنا كما تحدثنا. ولكن الروس أيضا لا يهدؤون، فقد تمكنت الوحدات الروسية من التقدم أيضا داخل أوليكسييف ودروشكيفكا، والتقدم الروسي كان على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدون، ها هي أمامكم. التقدم كان بعمق 1.16 كيلومتر وبعرض 870 مترا. العمليات الروسية في هذه المنطقة متزامنة، وأعود أقول لحضراتكم يعني البعض يتذكر أن هناك هجمات أوكرانية مكثفة في هذه الجبهة في أوسيكوفي، ولكن هناك نهر يفصل المنطقتين، والأوكران ركزوا فقط هجماتهم باتجاه أوسيكوفي، فيما الوحدات الروسية تحاول الضغط بشكل كبير باتجاه أوليكسيوف ودروشكيفكا. واليوم كما تلاحظون بمشهد واحد كلا الطرفان يهاجمان. أيضا نعود إلى كما تحدثت في المقدمة، الجيش الروسي يحاول الضغط من اتجاهين، من المنطقة هنا والمنطقة هنا، مع كان عمليات مستمرة في هذه المنطقة لتصبح هناك نطاق أوسع ما يشبه القوس باتجاه دوشكيفكا. الأوكران قاموا بسلسلة من الهجمات في المنطقة هنا وبدأوا بمحاولة الضغط بشكل كبير، فانحصرت عملية التقدم الروسية في هذه الجهة وهذه الجهة. هل ستحاول القوات الروسية العودة بقوة ليكون هناك ضغط أكبر وتقدم أكثر على نطاق أوسع باتجاه دوشكيفكا لإجبار الأوكران على توزيع قواتهم؟ هذا أيضا أمر هام يستحق المراقبة لمعرفة كيف قد تسير الأمور. وأيضا في محيط قسطنطينيفكا الوحدات الروسية تمكنت من التقدم في محيط موروشاركا، مسيطرة على هذه المساحة باللون الزهري كما تلاحظون، وسط التحصينات، وسط الخنادق المضادة للدبابات. الجيش الروسي تمكن من التقدم على طرفيها مسيطرا على كامل هذه المساحة باللون الزهري. عمق التقدم للجيش الروسي بلغ كيلومترين بعرض الكيلومتر. لم تهدأ الوحدات الروسية في هذا القطاع، فيما القوات الأوكرانية تحاول بضغط كبير باستخدام المسيرات وغيرها من المدفعية الضغط على الوحدات الروسية ومحاولة إيقاف تقدمها. التمركز الأوكراني في هذه البلدة الموجودة هنا أو في هذه البلدة الموجودة هنا، يعني هناك عدة أماكن الوحدات الأوكرانية إضافة إلى مساحات مفتوحة تحاول من خلالها التصدي للجيش الروسي.
وكما قلت لكم، وبالعودة إلى كراماتورسك، كانت الوحدات الروسية قد باتت على بعد 4 كيلومترات من المدينة. فبعد التقدم الذي حصل صباحا في هذه المنطقة وأشرت إليه باتجاه بيرشوماريفكا، الجيش الروسي يبعد 4 كيلومترات، وهذا أمر هام كان يجب التنويه له. كما تلاحظون اليوم الجيش الروسي قريب من مسافة يعني مقاولة أقرب من أي وقت مضى من المدن الهامة باتجاهات كراماتورسك 4 كيلومترات، من اتجاهات سلافيانسك 5 كيلومترات ونصف، من اتجاه دوشكيفكا من هنا 3 كيلومترات تقريبا، من هنا نحو 5 كيلومترات ونصف. وأيضا من اتجاه دوبروبيليا العمليات الروسية مستمرة، والضغط الروسي كبير باتجاه أنيفكا والمنطقة الموجودة هنا. وأيضا كما لاحظتم الجيش الروسي يواصل عن الضغط في أوريخيف. وفيما يتعلق بالعمليات في دنيبرو، تمكن الجيش الروسي من توسيع السيطرة جنوب نوفوبيدرودني، حيث فرضت القوات الروسية سيطرتها على كامل هذه المساحة باللون الزهري. كما تشاهدون تقدم بنحو كيلومترين على طول الطريق الرئيسي بامتداد أكثر من 3 كيلومترات ونصف. العمليات لا تزال مستمرة وقائمة. وطبعا كما تلاحظون نتحدث عن منطقة من أكثر المناطق لديها خطوط تحصينات صعب. أسنان تنين خنادق مضادة للدبابات موجودة ب3 خطوط في المنطقة الموجودة هنا. كان هذا الخط الأول، ثم الخط الثاني، ثم الثالث، هناك خط رابع موجود أيضا. القوات الروسية تعمل في ظل كل هذه التحصينات وتحرز تقدما، فيما القوات الأوكرانية لا تزال تشن سلسلة من الهجمات في جنوب دونيتسك. لنرى إلى أين ستؤول الأمور. أحبائي، أدعوكم مجددا لتكونوا جزءا من نجاح القناة لدعم استمراريتها عبر التفاعل، المشاركة، الدعم المادي للقناة. هذا كله هام يساهم في النجاح. أتمنى أن تكونوا دوما جزءا من نجاح القناة، فهي لنا جميعا. شكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.